مرضية مؤرقة عند البعض ومؤرقة عند طرفين. إذا كان طرف واحد المصاب بهذه الحالة المرضية، اش خير عند الناس اللي كيسبب ليه أرق، مسبب ليه مشكل ملي كينعس. الشخير شنو هو وإمتى نقولوا عليه شخير مرضي؟ شنو هي الأسباب ديالو، الأعراض ديالو، شنو هو العلاج، وشنو هي الفئات العمرية اللي ما استثناهاش نهائيا. معنا الدكتورة نعيمة زماد مختصة في أمراض الجهاز التنفسي والحساسية بتمارة موضحة أكثر هذا الموضوع. لالا صباح الخير، مرحبا بك. صباح الخير لالا. اش اخبارك؟ صباح الخير مستمعي الكرام. مرحبا. الحمد لله لالا. مرحبا بلالا، مرحبا بالدكتورة. الله يبارك فيك. نعيمة زماد. الشخير امتى كنقولوا عليه حالة مرضية وكنأكدوه بأنه شخير يعني مزمن كاين؟ داكور دونك الشخير كلنا كنعرفوه، هذا هو داك الصوت اللي كيصدر على شي واحد اللي ناعس اثناء النوم، وين اللي ما كنعرفوش هو كيفاش كيجي. الشخير هو نتيجة لانسداد المسالك التنفسية العليا اثناء النوم. باش نشرحوا اكثر، العضلات ديال الحلق كأي عضلة في الجسم كترخى اثناء النوم. هادشي عندنا طبيعي، عندنا كاملين. نعم. ولكن عند بعض الناس هذا الارتخاء هذا كيؤدي الى انسداد مجرى الهواء. يعني ذاك الهواء اللي كان كيدوز بسهوله ما بين جدار الحلق الامامي وجدار الحلق الخلفي كيولي كيدوز بصعوبه جدا وكيؤدي لارتجاج هذا الجدار هذا ولا اصدار هذا الصوت. هذا الشيء هذا باش نفهموا كيفاش كيجي هذا الصوت، مي الاهم اننا نفهموه او نعرفوه هو النتيجه ديالو. نتيجه لانسداد هذا المجرى ديال الهواء كيكون واحد النقص بنسبة صغيرة في كمية الأكسجين ولا نسبة الأكسجين في الدم. هذه النسبة هذه واخا صغيرة كتؤدي إلى أن الدماغ كيرسل واحد الإشارة للجسم، يعني كيبقى فايق. نعم. كيفيق الجسم باش كيحاول يصحح الخطأ هذا أو هذا الخلل في النسبة ديال الأكسجين. نعم. هنا فين كاينة المشكلة؟ يعني المشكلة هي هذه النسبة ديال الأكسجين اللي كتنقص في الدم أثناء النوم، واللي كتؤدي لأن الشخص واخا كيبقى ناعس مي العمق ديال النعاس ديالو ماشي كافي. هذا كنسميوه ان سومي نون ريباراتور، يعني واخا تنعس 12 ساعه ما كترتاحش، بمعنى ان اللي كيشخر ما كينعش مزيان. حنا يعني عندنا الفكره، يعني الفكره معكوسه، كنقولوا راه اللي كيشخر راه هو اللي تبارك الله عليه غارق في النعاسه. دكتوره نعمه بالضبط كنقولوا اللي كيشخر راه ناعس مرتاح واللي حداه هو اللي معذب، وراه اللي حداه هو اللي معذب. نعم. الوغ العكس، اللي ناعس مسكين وكيشخر ما عمره ما كينعس مزيان، ما عمره ما كيوصل للعمق الكافي باش انه يستافد من داك النعاس واخا كيدوم ساعات طويله. نعم. الاسباب ديالو دكتوره نعيمه؟ الاسباب في الحقيقه كثيره بزاف، واني نحاولوا نطرقوا للاسباب الاكثر شيوعا. نبداو باهم حاجه اللي هي السمنه. السمنه كتؤدي الى تضخم الانسجه ديال العنق، الانسجه المحيطه بالحلق، وكتؤدي الى انسداد جزئي في المجرى ديال الهواء. اثناء النوم كيف ما قلنا كيتم ارتخاء العضلات، كيكون الانسداد التام. دونك هذا هو المشكل الاكثر شيوعا، كيجي من وراه. نعم. في السمنه اكزاكتومون كيجي من وراه استهلاك الكحول والتدخين، لان هاد جوج العوامل هادو كيعطيو واحد الالتهاب مزمن في الجدار ديال الحلق، فبالتالي المشكل كيكون دائم ما حد كاين استهلاك ديال الكحول او ديال التدخين. نعم، واضحه المساله. السبب الثاني اللي هو حتى هو كاين، الثالث هو كاين بزاف، هو بعض التشوهات في المجرى ديال الهواء، كتقدر تكون خلقيه او مكتسبه، تقدر تكون مكتسبه. اهم حاجه هي انحراف العظم الانفي. هذا العظم هذا اللي عندنا في الانف يفرق ما بين الثقب الايمن والثقب الايسر. كيكون سواء مايل بزاف اليمين او لليسر، كيعطي هذا المشكل هذا ديال الشخير. كاين اللي المعروف بلي بوليب، واحد اللحيمات كينبتوا ما بين الانف والحلق، هما كيسدوا هذا المجرى ديال الهواء وكيديروا لنا هذا المشكل. واللي نبغي نشير ليه بالنسبه لهاد لي بوليب هو انهم كيكونوا بزاف عند الناس اللي عندهم حساسيه في الانف وما كيداويوهاش. نعم، كتبقى يعني حتى ماشي هي راني كنعطس كل صباح اولا نيشي كيسيل شويه وصافي ماشي مشكل، خصني نداوي لان هذا الشيء هذا كيتطور مع المده. نعم. كاين ايضا الناس اللي عندهم الفك السفلي شويه صغير باغابور الفك العلوي. هذا الشيء هذا كيؤدي الى ان اللسان كيطيح اللور
الا باش كيكون ناعس على الظهر اللسان كيطيح الى الوراء. نعم. فبالتالي كيسد هذا المجرى ايضا. نعم. كيبقى لنا الاسباب عند الطفل. عند الطفل كاينين جوج الاسباب اللي هما مهمين وكثار بزاف في المجتمع ديالنا، اللي هما ما يعرف بالجلود. الجلود اييه. واللي هما الحلاقم اللي كيكونوا كبار، والحلاقم من اللوزتين. نعم دكتوره. الجلود شنو هما لاله؟ هما اللي كيكونوا في النيوف كيعطلوا هذه العمليه هذه ديال التنفس دكتوره زماد؟ الجلود نورمالمون هما واحد الانسجه اللي كيكونوا عند الجنين. نعم. وين فاش كيتزاد دائما كاينين عند الاجنه كاملين. مي فاش كيتزاد الانسان وكيولي كيتنفس ديك الحركه ديال الهواء بحال كتقتل هذوك الجلود، بحال كتحيدهم كتمسحهم. نعم. مي كاين بعض الناس اللي كيبقاو عندهم، فبالتالي كيسدوا لنا مجرى الهواء، كيخلقوا مشاكل. هادو اللي كنهضروا عليهم ديال الشخير كيخلقوا ايضا مشاكل في السمع. نعم دكتوره. طيب يعني من المشار اليه، يعني من اللي المشار اليه، يعني من اللي كان يتم يعني البحث على مثل هذه المواضيع، انه تمت الاشاره لان الرجال يمكن اكثر يعني انتشارا عرضه للشخير. علاش دكتور اكثر من العيالات؟ لان لالا الرجال بشكل طبيعي عندهم المسالك التنفسيه ضيقه اكثر من ديال النساء. فبالتالي بسهوله كيوقع لهم هذا المشكل هذا. اون فوا كترخى العضله شويه المجرى ديال الهواء كيتسد. نعم. الوغ كو النساء سي بوتيتر بور سا كنهضروا بزاف. نعم. يمكن المسالك عندنا مزيانه. نعم. فوالا لا. نعم. الوراثه ما كتدخلش في هذا الموضوع هذا، ما كتدخلش في المشكل. كاينه. نعم، لان فاش كنهضروا على التشوهات الخلقيه او المكتسبه، الا كان تشوه خلقي راه كيقدر يكون وراثي، ولا كان ايضا تشوه مكتسب ناتج عن حساسيات. الحساسيه فيها نسبه كبيره ديال الوراثه. نعم. دونك فعلا كاينين عائلات اللي العائله كامله كتشخر باسكو كاين جزء ديال الوراثه. نعم. واحد السؤال اللي ما خاصوش يتطرح، اعراض الشخير. قولي هي الصوت كيكون عالي وياك دكتوره زماد؟ هادو الاعراض ديال الليل. الصوت كيكون عالي مسموع. نعم. وكاينين الاعراض ديال النهار، الاعراض اللي غيحس بها المريض، اللي كيتشكى منها المريض ماشي اللي كيتشكى منها المحيط ديالو. الطرف الاخر. نعم. هي ان الانسان كيفيق واخا كينعس 12 ساعه في الصباح كيفيق بصعوبه. كيلقى صعوبه في الاستيقاظ واخا كيكون ناعس 12 ساعه واكثر من 12 ساعه. كيكون دائما عيان، ساعات كيكون دائم كيكون واحد الصداع او واحد الالام ديال الراس عند الاستيقاظ. وكيكون خاصه هذه مهمه جدا كسميوها لا سومنولونس. كيكون واحد الخمول او واحد الشعور بالحاجه للنوم طيله النهار. يعني يقدر يكون جالس مع الناس وتغمض ليه عينه، يقدر يكون كيقرا كتاب وتغمض ليه عينه، يقدر يكون كيتفرج في التلفازه كذلك وتغمض ليه عينه. مع المده كنلقاو اعراض وحدين اخرين بحال فقدان التركيز، بحال النسيان. نعم. وين الاعراض اللي كيجيو بها الناس بزاف اللي هي كيحسوا بها وكتستدعي انهم يشوفوا الطبيب. نعم. هي الام الحلق. كيكون واحد الالم كل صباح في الحلق. نعم. كناخذوا الدواء كيعاود يرجع لان المشكل مازال دائم. نعم. طيب لطرق علاج الشخير اظن انها يعني كثيره وتعتمد على حنكه الطبيب دكتوره نعيمه زماد. يعني شنو كتقترحي كاستراتيجيه لعلاج الشخير؟ وعلاش دائما دكتوره انه يعني يصعب ان تقنع الطرف الاخر بانه يمشي يشوف طبيب على قبل الشخير؟ واش المساله باقي عندنا شويه عيب ما خاصش يمشي الواحد باش يشوف راسو؟ لانه كما قلتي الشخير هو راه واحد المشكل اللي عنده عواقب وخيمه على هذاك الشخص اللي كيشخر ماشي على الطرف الاخر. يعني كتحاولوا تقنعوا الناس انهم يجيو لانه مشكل يقدر يؤدي لمضاعفات اخرى. داكور. دوكا لالا نبداو بالسؤال الاول ديالك اللي هو العلاج. ديجا باش نعالجوا المشكل كيخصنا نعرفوا السبب ديالو. نعم. كاين بزاف ديال الاسباب. نعم. العلاج ديال الشخير كيمر عبر العلاج ديال السبب ديال الشخير. طبعا كيخصنا نقصوا الوزن الزائد، كيخصنا نحبسوا الكحول ونحبسوا التدخين. هذه سافا دو سوا. نعم. الحل الثاني كيكون بالجراحه. يعني فاش كيكون انحراف مثلا في الفك السفلي او لا كيكون انحراف في العظم ديال الانف او لا كيكون تضخم في اللوزتين او لا كيكون الجلود، هنا كيكون التدخل جراحي. وين اللي نبغي نشير ليه انها التدخلات الجراحيه ماشي معقده نهائيا، هي تدخلات جراحيه سهله ما عندنا ما نخافوا منها. كاين تدخلات اللي كتتم في نفس النهار وكيخرج المريض لدارو في نفس النهار. لان هادو اشياء بسيطه كدار بلا فتحه بلا والو.
ما كيخصناش نخافوا منها، خاصه هنايا كنوجه رساله للامهات. الله يجازيكم بالخير، ما تبقاوش تخافوا من الفتح ديال الحلاقم والفتح ديال الجلود. لان كتربحوا بزاف، كتربحوا الراحه ديال وليداتكم، كتربحوا السمع، كتربحوا لا غونطابيليتي سكولير، المردوديه الدراسيه. كتربحوا بزاف الاشياء بواحد الفتح اللي كيدوم ربع ساعه او ربما اقل، واللي هو فيه واحد البنج خفيف بزاف. نعم، مهمه جدا هذه النصيحه. نعم، اهم الخطوات العلاج هي واحد الجهاز كنسميوه لا سيب اب. هو عباره عن واحد الماسك مرتبط بواحد الجهاز. كينعس به المريض طيله الساعات ديال النوم. ملي كينعس حتى كيفيق. هذا الجهاز هذا كيقوم بفتح المسالك التنفسيه، كيخليها مفتوحه في الشهيق وفي الزفير ايضا. وكنحيدوا هذا المشكل هذا ديال الشخير، وكنعطيو للجسم النسبه الكافيه ديال الاكسجين. دونك لالا هذا الشيء بالنسبه للعلاج كيف كيبقى لي اللي قلتي لي علاش الناس ما كيشوفوش الطبيب على هذا المشكل. لان كيف قلتي حنا اولا عندنا ديك الفكره ديال اللي كيشخر راه ناعس مزيان، اللي ناعس حداه مسكين هو اللي ما مرتاح. الوغ سو ني با لو كا، ماشي هذا الشيء هذا هو اللي كاين. يعني فاش كنكون كنشخر رانا ماشي كنصدع اللي ناعس حدايا. المشكل اهم من ذلك بكثير. المشكل انني ما ناعسش مزيان، المشكل انني ما كنرتاحش، كنفيق بالسيف، كنغوت على وليداتي على سبا، كيكلاكسوني شي واحد ورايا كنزل ليه، كنتقلق على اقل حاجه. هذا الشيء كله كيأثر على حياتي اليوميه، التفاصيل ديالها. حتى لا غونطابيليتي في الخدمه ما كتبقاش، لان كتكون نقص في التركيز، كتكون كتنسى سوارتك، كتنسى تليفونك، كتنسى. هذا الشيء هذا مهم. راني ماشي كنشخر، راسي اون مالادي، راني مريض. نعم دكتور. ثانيا لالا وهذه شي حاجه مهمه. نعم، واخيرا باذن الله نطوليها مزيان. اخر حاجه، اخر نقطه اللي هي ان في بعض الدول الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا ديال الشخير كيسحبوا لهم رخصه السياقه مؤقتا. كيمنعوهم من السياقه. لان هذا المشكل ديال الشخير كيف ما قلنا كيدير اون سومنولونس، كيدير واحد الخمول، واحد لا طوندونس للنعاس. يعني كيف ما كتغمض لك عينيك قدام التلفازه ولا قدام الكتاب، كتقدر تغمض لك وانت صايم. ما عرفت شكون اللي كيديكلاري بها دكتوره نعيمه. واقيلا المراه هي اللي كتديكلاري بالراجل بينه وكيشخر في الليل، كيحيدوا ليه الترمي في الصباح. المتضرر الاول يعني الزوجه. دكتوره نعيمه زماد، اختصاصيه في امراض الجهاز التنفسي والحساسيه بتماره، مشكوره جدا. نتمنى ان شاء الله نواصلوا معك مواضيع مهمه طيله الاسبوع. خليناك على خير.